لوليه والصلاة على نبيه والوزن والعدل والفضل والنظم والعزم بالجزم بوحدته بكبريائه بسلطان وبإعلان وبإتقان وبإيمان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ولا وزير له ولا مقارن له ولا مذاني له ولا مضارع له ولا مناظر له ولا جلد بلد ولد جسد رس وجز ونز وعزم له ولا جذب وصف عيب قاب بيت خصم له ولا مقارن له ولا مكاذم له ولا مذاني له ولا مضارع له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وآياته أو يتبرك بغيره من نبي وولي وتقي ونقي ونصيم وحصين وجميل وصغير وكبير فعليه الحسراب والغبال ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا وأيدنا محدومنا ممزومنا معصومنا مقسومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأنور الخلق وأكمل الخلق من العصم والصداقة والولاية والحكاية والعناية والإمانة والإمامة أعلانا وأجلانا وأزهدنا وعرفقنا وأخطرنا وأكبرنا وأنورنا أحمر أنور أجدر أتفل أوسك أجمل أكمل أنور له ثم نشهد أن حبيب ربنا وصندنا محبوب جدلنا ونزلنا ووصلنا إيماننا مبين فرقاننا هذه سبيلنا رونة جدراننا وعدوة قدوة رتبة نزوة أسوة حسنة وبدلائله القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة سعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى.